الشخص اللي عنده رهاب اجتماعي بيحس بتوتر وقلق جامد من أي موقف فيه تعامل مع الناس، في إنه يتعرف على حد جديد أو إنه يطلب المساعدة أو إنه يروح مكان فيه تجمع أو حتى إنه يتكلم في التليفون. قبل ما يتكلم يقعد يفكر كتير في كل كلمة. لما يخرج يقضي اليوم بره بيرجع يعيد أحداث اليوم كله في دماغه. الخوف هنا بيكون زيادة عن اللزوم لدرجة إنه يخلي الشخص يتجنب أصلا أي موقف فيه تعامل، وده بيأثر جامد على حياته، سواء شغله، دراسته، علاقاته. دايما محجم نفسه، دايما بيضيع فرص كتير من إيده، لأنه بيخلّيه عايش دايمًا في العُزلة، وبتكون هي دي وضع الحماية بالنسبة له. بس حماية من إيه؟ الرهاب الاجتماعي بيكون رَد فعل من عقلك عشان يحميك من النقد أو الرفض أو الإحراج، لأنك ساعتها بتكون خايف من نظرة الناس ليك، وده برضه يخلّيك حاسس إن الناس دايمًا بتراقبك ومركّزين معاك في كل خطوة، فده بيخلّيك خايف تعمل حاجة أو تقول حاجة أو حتى إنك تجرّب حاجة جديدة. علاقاتك بتبقى محدودة، ثقتك بنفسك بتقل، فرص كتير بتضيع من إيدك، وكمان ممكن تدخل في اكتئاب بسبب العُزلة دي. كمان الشخص لما يهرب من المواقف اللي فيها تعامل، القلق بيزيد أكتر، لأن العقل بيتعلم إن الهروب هو الأمان بالنسبة له. طيب يعني عقلك بيفكر كده عشان خايف من نظرة الناس. السؤال بقى، ليه فارق معاك قوي كده نظرة الناس؟ في شوية عوامل ممكن تكون خلقت الخوف ده جواك. ممكن مثلا يكون مصدره إنك كنت بتتعرض دايما للنقد المستمر على طريقتك، على غلطاتك، على تصرفاتك، لدرجة تخليك خايف أصلا تعبر عن نفسك. أو لو كنت بتتعرض دايما للمقارنة من اللي حواليك، اللي هو مش بتعمل زي فلان ليه، ولا مش بتتصرف زي فلان ليه، أو ليه ما وصلتش للإنجاز اللي فلان وصل له. وهو ده السبب اللي بيخلّيك عندك خوف دايم من نظرة الناس، ودايمًا بتراقب كلامك وتصرفاتك. طيب إزاي تتخلّص من الخوف ده؟ أول حاجة لازم تفهم إيه السبب اللي خلّاك بتتصرف كده، وبعدين تحلّه. زي مثلًا إنك موجود في بيئة بتتعرّض فيها دايمًا للنقد أو المقارنة، فبيكون حل المشكلة هنا إنك تغيّر البيئة دي، أو تحاول بقدر الإمكان إنك تقلل تعرُّضك للأفكار دي، مثلًا من الناس اللي بيزرعوا الأفكار دي جواك، وتشغِل وقتك مع ناس تانية عقليتهم متفتحة ومركّزين على سعيهم مش رأي الناس، وشايفين الحياة من منظور إيجابي، بيساعدوك وبيشجعوك تكون شخص أحسن، مركّزين على الحلو اللي فيك. طب بذمتك مش ده أحسن من وجودك وسط ناس بتحبطك وبتركّز دايمًا على غلطاتك؟ كمان برضه هيساعدك إنك تشغِل وقتك بمحتوى مفيد، يعلّمك ويحسّن عندك نمط التفكير. تاني حاجة إنك تبدأ تجرّب حاجات بسيطة، ممكن تكون جديدة عليك في الأول أو حاسس بالخوف منها في الأول. كل اللي عليك إنك تجرّبها، حتى وأنت ممكن تكون خايف، حتى وأنت متردد. أصل الثقة دي حاجة أنت بتبنيها من المواقف. كل ما عوّدت نفسك إنك تمام والعيون عليك، ده هيحل جزء كبير من المشكلة وهيحسسك بأريحية أكتر. لأن الحل مش إنك تستنى القلق يختفي، لكن الحل بيكون إنك تجرب حاجات بسيطة تدريجيا، وعقلك مع الوقت هيتعود ويفهم إن مفيش خطر حقيقي في الموضوع، بدل ما كان بيخليك تتجنب التعامل أصلا. فعشان كده بقولك شارك رأيك، شارك أفكارك، اتعامل مع ناس جديدة، انزل جرب حاجة جديدة. كل ده هيزود عندك الأريحية بعد كده في التعامل. الموضوع ده هيفرق معاك جدا في إنك تكون واثق من نفسك وتتعامل بطبيعتك وتجرب اللي أنت عايزه بأريحية أكتر. حاجة كمان لازم تستوعبها، إن محدش مركز معاك للدرجة دي. مفيش حد بيراقبك ولا حاجة، كل واحد عنده مشاغل ومشاكل وحياة تانية. محدش فاضي إنه يراقب كل تفصيلة وكل غلطة بتعملها، أو إنه يقعد يفكر فيها كل شوية على مدار يومه. فلما تتعامل على الأساس ده هتشيل من دماغك حمل كبير من التفكير في يا ترى كان شكلي إيه قدام الناس. طيب همشي معاك برضو عشان تحس براحة أكتر، وهنقول مثلا إن في ناس مركزة معاك وبتنتقدك دايما. لازم تستوعب حاجة هنا، إن أنت مهما عملت مش هتعجب كل الناس. مهما عملت هيكون في نسبة ناس بتنتقدك، أو نسبة مش فاهماك، أو نسبة فاهماك غلط. بدل ما يبقى شغلك الشاغل إنك تثبت إنك شخص كويس، خلي بالك إن كل واحد شايف الحياة من منظوره هو. لأن كل واحد اتربى في بيئة مختلفة، اتعلم تعليم مختلف، عنده ثقافة مختلفة، مر بتجارب مختلفة، فكل واحد له نظرة. وده أحد أسباب إن رضا الناس غاية لا تدرك زي ما بيقولوا. وبرضه لازم تستوعب إنك مش ضعيف، أنت بتتعلم. عادي تغلط، عادي تعمل حاجة وتبوظ منك، دي مش حاجة تقلل منك قدام الناس. كمان عادي يبقى ليك طريقتك وتفكيرك، وإن يكون مختلف عن الناس. طب لو حصل وحد انتقدك يا عم، هقول لك على حاجة، في فرق ما بين النصيحة، اللي هو الشخص ده بتحبه وبتثق فيه وفي طريقة تفكيره، وطريقة تفكيره متفتحة فعلا، يعني من الآخر بيحاول يساعدك، فطبيعي بناخد الكلام بعين الاعتبار ونشوف ازاي فعلا نقدر نحسن من نفسنا في الحاجة دي. والنوع التاني بقى اللي هو النقد الهدام، بيكون شخص بينتقدك عمال على بطال، ودي مش محاولة منه إنه يساعد، ولكن تريقة. فده الصراحة نوع مش المفروض تتضايق منه أصلا، بالعكس المفروض تحس بالشفقة عليه. هقول لك ليه، لأن النوع ده بيكون كاره نفسه أصلا، بيحاول يقلل من اللي حواليه عشان يحس إن هو أحسن منهم. فلازم تفهم برضو الفرق ما بين النوعين دول، لأنك لما تكون فاهم هيشيل من دماغك حمل تفكير كبير جدا، وهيخليك مرتاح أكتر بعد كده في التعامل مع مين اللي ينفع تتعامل معاه ومين أصلا اللي ما تديلوش أي اهتمام. وبلاش تنسى إنك بشر وبتتعلم، فدوس بقى، كون على طبيعتك، اغلط، اتعلم براحتك، لأنك مش هتحس إنك عايش بجد إلا لما تعمل كده فعلا.